الناس اللي كيبيعوا اونلاين، الدراري ديال التجارة الالكترونيه، نبارطاجي معكم واحد القضية طرات لي دابا وردوا معايا البال بزاف. كنت déjà مدوز واحد la commande ديال واحد ال produit ديال les bébés، و bien sûr اليوم اتصلوا بيا على قبل la confirmation. كانوا عندي des trucs خاصني نسول عليهم، بحكم ان ال produit sensible شويه، خاصني نعرف la qualité، نكونفيرمي بلي راه ناخذ شي حاجة مزيانه. mais la confirmation كانت nulle، يعني السيدة اللي كتكونفيرمي معايا حرفيا ما عرفت حتى شي حاجة على ال produit، وهاد القضية راه خطيرة بزاف. تخيل الناس دوزوا la commande عندك، يعني صافي presque وصلوا ل 90% من ال processus باش انهم صافي يدوزوا la commande وياخذوها، غتجي حتى لهاد la partie ديال ال confirmation ويقدر annuler tout simplement. d'après l'expérience ديالي غن annuler bien sûr، même si انا déjà بغيت غير ناخذ des informations اكثر وصافي. هاد القضية ردوا معايا البال، راه عندك شي produit بحال هكا sensible ولا كتبيع des trucs اللي عارف ناس غادي يسولوا عليهم، خاص على الاقل اللي كيكونفيرمي لك تعطيه يشوف داك produit، تعطيه essayer، تعطيه يقيس داك ال produit بيدو، يعرف مناش كيتكون، يثيق بانه اصلا تيبيع شي حاجة de qualité. وهادشي راه داخل في ال marketing، راه جزء كبير ديال الناس يقدروا يضيعوا لك بسبب هاد القضيه، بسبب la confirmation. انت غتقول علاش confirmation طايحه؟ فردوا البال هاد القضية مزيان. la confirmation باش تكون مزيانه خاص اللي كيكونفيرمي يكون تيق في شنو كيبيع وعارف شنو كيبيع، وكون اكيد ان le taux de confirmation غادي يطلع.